ثم نزيدو نحصلوا في المغرب. كل شيء من تحتهم يوسف، هما من يحكمون الكرة الأفريقية. يعني التعادل امام بوركينا فاسو سببه المغرب. ليس بتعادل يوسف. وشنو؟ شوف ليس بتعادل، ولا ربحنا عند ربي يا يوسف، تاقي مولاك. صح، عند الكاف نربح. Le match هذا كان يروح بخمسة ولا بستة للجزائر. هل ترى le but qu'ils ont marqué الكول بوركينا فاسو صحيح؟ صحيح. ليس بصحيح يوسف، لو كان تتقن مليح كما قال واسمه الحاكم المغربي. ربي يهديك استاذ ناصر، صحيح. 200%. ربي يهديني يا. اه صحيح 200%. الله يهدي كل مخلق. الحكام قال لك صحيح. كل الحكام قال لك صحيح. نعم. وما كاينش ثلاث ضربات جزاء في التلفزيون تاعكم واقع. كاين ضربه جزاء صحيحه. ضربة جزاء. واحدة واحده. اتقي الله يوسف. واحدة، الاخرين إيه غير بك متعمدة. يوسف هناك والله إيه. شوف، لازم تقوية الجبهة الداخلية في الجزائر حتى نقدر نهضر مع العالم. كيف احنا جبهه؟ بيناتنا ماناش متفاهمين. ماناش نجاهدوا.